في هذه اللحظات الحفل الكريم تمت انطلاقة الشوط الرابع في المجموعة الثانية لفئات القعدان من مسافة 1500 متر في سباق الأصايل الأسبوعي. في أول المراكز هذا مبلش لسيد جابر المري في أول المراكز، والثاني المراكز الحفل الكريم من الجانب الأيمن هذا وراهي لسيد فرج بن صالح المشروم في ثاني المراكز، والثالث المراكز الحفل الكريم هذا السليماني للسيد صالح مبارك اللي مر في ثالث المراكز. رابع المراكز أراه عزام للسيد صالح بن مطر الضابط الدوسري في رابع المراكز، وخامس المراكز الذيب للسيد سعيد بن ناصر العوامي في هذه اللحظات الحفل الكريم. في خامس المراكز أول المراكز السليماني للسيد صالح بن مبارك اللي مر في أول المراكز، والثاني المراكز عزام للسيد صالح بن مطر الضابط الدوسري سلل مباشرة إلى أول المراكز، والثاني المراكز الذيب للسيد سعيد بن ناصر العوامي في هذه اللحظات. في الثاني المراكز الثالث المراكز واصل إلى الحفل الكريم هذا شاهين لسيد مانع بن سعيد الشهواني السلل من العمق إلى ثاني المراكز، ولكن من ضابط هذا اللي في أول المراكز الحفل هذا الذيب أو عزام لسيد صالح بن مطر الضابط الدوسري في أول المراكز، وثاني المراكز هذا شاهين لسيد مانع بن سعيد بن خالد الشهواني في ثاني المراكز. الثالث المراكز واصل السليماني السيد صالح بن مبارك المري، ولكن اهالي الخريب حتى هذه اللحظات الاهالي الخريب الامال والطموحات مع عزام للسيد صالح بن مطر الضابط الدوسري، ولكن اهالي بني هاجر رفع رايه التهديد في هذه اللحظات. هذا اللي في ثاني المراكز في ثاني المراكز شاهين لسيد مانع بن سعيد بن خالد الشهواني، ولكن عزام في اول المراكز هذا عزام للسيد صالح بن مطر الضابط الدوسري. نقول تهانينا والناموس على فوز عزام بالمركز الاول وثاني المراكز. وصل الى الحفل الكريم الشاهين لسيد مانع بن سعيد بن خالد الشهواني، وثالث المراكز السليماني للسيد صالح بن مبارك المري. التوقيت الزمني لهذا الشوط دقيقتين 14 ثانية 33 جزء من الثانية. تهانينا والناموس للإخوة الفائزين.